السلام عليكم أعزائي تلاميذ الصف الأول. عندنا اليوم موضوع جديد وحرف جديد. موضوعنا اليوم مياه المطر. مياه المطر. مياه المطر تسقي الزرع. مياه المطر تسقي الزرع. أبو نبيه يزرع. نبيه يساعده. قال له أبوه: شكرا لك يا نبيه، رعاك الله يا ولدي. عندنا حرفنا اليوم ه آخرية وه آخرية متصلة. ه آخرية وه آخرية متصلة. نشوف شلون نكتب الحرف. حرف ه حرف عنده 4 أشكال. عنده 4 أشكال. نجي احنا نكتب أشكالها الأربعة. عندنا ه آخرية مثل ما أكو بالموضوع، ه آخرية تشبه الخمسة، وه آخرية متصلة. ه آخرية متصلة. نجي نشوف الأولية مالتها شلون ينكتب. شوفوا الأولية، ضعوا على إيدي زين ماما. داخلها دائرة، هيجي فد دائرة وجواها فد دائرة صغيرة. وعندنا ه وسطية. ه وسطية. ه وسطية. نيجي نشوف شلون نلفظ حرف اله مع الحركات. مع الفتحة ها ها ها، مع الكسرة هي، ويا الضمة هو. زين، نصادقها مع أصدقاء الحروف. مع الآ تتكون عندنا مقطع ها، مع اليي هي، أو نقدر نكتبها هالشكل. مع اله أولية هي، هاي داخلها دائرة. زين، مع الو هو. هو، مع الو هو. نجي مع تنوين الفتحة. مع تنوين الفتحة هن. هن، مع تنوين الكسرة هن. مع تنوين الضمة هن. خلنا نقراها من جديد. ه آخرية، ه آخرية متصلة، ه أولية، ه وسطية. طريقة لفظها مع الحركات. مع الفتحة ها هي هو. مع حروف المد ها هي، أو هي مع الأولية هو. مع التنوين هن هن هن. نجي نقرأ الموضوع. مياه المطر. انتبهوا هنا ماما. مياه المطر هاي عليها همزة وصل، نلفظها لا. رأسا نجي من حرف اله لحرف الل. والماء مطرية تلفظ حرف العفو قمرية نلفظ بها حرف الماء. مياه المطر. مياه المطر. مياه المطر. شوفوا مياه المطر تسقي الزرع. تسقي الزرع. هنا الآ عليها همزة وصل ما نلفظها، وحرف الزاء مشددة، وحرف شمسي أيضا حرف اللاء ما نلفظها. يعني رأسا تسقي الزرع، كأنما ألف ولام ماكو هنا، الماكو. أبو نبيه يزرع. نبيه يساعده. قال له. شوفوا هنا الهاء متصلة مع الضمة. قال له أبوه. أبوه. شكرا لك يا نبيه، رعاك الله يا ولدي. عندنا الحرف هنا ه آخرية وه آخرية متصلة. نجي نتهجى الموضوع، نتهجاها نشوف ايش عندنا بيها. عندنا مياه. شوفوا شلون نكتبها ونلفظها. مي يا مياه هو. مياه. انتبهوا على الحركات، عليها ضمة نلفظها مياه. نلفظها مياه. الماء. الماء هنا عليها همزة وصل، إذا نقراها وهي مياه تصير
مياه المطر. من الفضل بس إذا نقراها بوحدها نقرأ الماء المطري المطري مياه المطر. نفس الشي مياه المطر. تسقي الزرع تسقي الزرع. أبو نبي. انتبهوا هنا بي مقطع. نبيه يزرع نبيه يساعده حرفنا جديد اللي هو هنا موجودة بالأخير. يساعده. شوفوا هنا الهاء متصلة، هاء آخرية متصلة، هنا منفصلة يعني بوحدها مفردة أو منفصلة. قال له. هاي حرف اللاء ماخذيها بموضوع نبي البقال. هاي هو هسه أخذناها له. أبوه شكرا. انتبهوا على الحركات من تقرون الموضوع. لك شكرا لك. يا نبيه. رعاك الله. رعاك الله. يا ولدي رعاك الله يا ولدي. نقرأ الموضوع مرة أخيرة. مياه المطر تسقي الزرع. أبو نبيه يزرع. نبيه يساعده. قال له أبوه شكرا لك يا نبيه. رعاك الله يا ولدي. عندنا هاء آخرية وهاء متصلة. وشكرا لكم.